السلام عليكم اخوات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف بقيتو؟ مزيان؟ كيف بقيتو مع هاد العواشر؟ ان شاء الله نتمنى تكونوا على خير وبخير والصحة ديالكم مزيانه واموركم طيبة ان شاء الله باذن الله. اليوم غادي ندير معكم واحد الوصفة اللي هي une tarte ديال عيد ميلاد او tarte كتقدموها للضيوف ديالنا. انا اليوم غندير معكم واحد la tarte، صراحة كتجي لذيذة بزاف وكتجي ناجحة من اول تجربه ان شاء الله باذن الله. دابا انا غنوجد معكم la génoise ديالي، ولكن غنخدمها حتى النهار الثاني، حيت ضروري الجينواز باش تنجح لكم انكم تخليوها تبات واحد الليلة كاملة ان شاء الله. هنا غادي ندير واحد 4 ديال البيضات. كناخذ واحد الاناء كبير شويه، كندير فيه 4 البيضات. عندي هنا 200 غرام ديال السنيده، واحد خمارة و vanille وحده، وهنا عندي 200 غرام ديال ال force. غادي نبدا على بركة الله. غادي ندير البيض ديالي كيف كتشوفوا. غادي ناخذ هاد السنيده ديالي، بسم الله، غادي نخلطها بحال هكا ونبدا نضرب بال batteur ديالي بحال هكا. بسم الله، غنضرب شوية بشوية وانايا كنطلع la génoise ديالي بشويه، ماشي درجه درجه. ننزلو. هذا هو الكاغيط، هذا هو اللي غادي يعاوننا باش هذا la génoise ديالنا تنجح. ودائما الوصفة ديالي الا عجباتكم تجربوها وديروا لي j'aime وتعليق على الفيديو ان شاء الله باذن الله. غادي نبقى هكا كنخلط بحال هكا نشوف صافي. من بعد ما خلطت بحال هكا كيف كتشوفوا، هذه هي الخليط ديالي. نضرب واحد شوية بحال هكا صافي. ها هو دابا تخلط. دابا غادي ندخلو الفران، خصو يكون عندي سخون، ونقصلو ونخليه يطيب. ومنين طيب ليا ما نخرجهاش من الفران sur place، نخليها على الاقل واحد 5 دقائق والفران محلول عليها باش ما تهبط لياش la génoise ديالي. وان شاء الله نرجع معكم بعد ما توجد ليا la génoise ديالي. السلام عليكم بنات، مرحبا بكم اليوم معايا في الكماله ديال la tarte اللي غادي نصاوب معكم. دابا غادي نطلع هذه la génoise ديالي، ها هي قطعتها على جوج. ودابا غادي ندوز نطلع la crème. La crème خصني هنا ضروري كلشي يكون عندي بارد. هذه راني درتها في الثلاجة، هادو درتهم في ال congélateur باش بردوا ليا. و la crème حتى هي راني كنت دايرها في ال congélateur. غادي نكبها، بسم الله. صراحة les tartes بهاد la crème هادي كتجي زوينة بزاف. واخا بحال هكا نخويوها حتى ما يبقاش فيها. صافي. دابا غادي ندوز نطلع la crème ديالي بال batteur، دائما بواحد جوج ثلاثة. هانتوما ها هي من بعد ما هذا ما طلعتها، هانتوما شوفوا كتكون متماسكة. صافي. غادي نبدا دابا نزين في الكيكه في la tarte ديالنا. بسم الله. هانتوما من بعد ما خديت الجزء الاول كيف كتشوفوا انا قلبته بحال هكا. غادي ناخذ الحليب ديالي. نتوما الا عندكم هذا شو تيقولوا لها الماء، كيديروا الماء والسكر. انا لا، انا غادي ندير الحليب، نمسكها مزيان بحال هكا بالحليب هكا. ضروري la génoise ديالنا نفزكوها مزيان. كي قلت لكم تقدروا تفزقوها غير بالماء والسكر. صافي بحال هكا. دابا غادي منين فزكت ليها هكا مزيان، غادي ندوز نصوب، ندير عليها la crème ديالي وندهنها عليها. بسم الله، بحال هكا. كندهنو بحال هكا مزيان، جينا متساوية la crème بحال هكا. هي الا عندكم ديك la poche à douille ويكون عندها فمها شوية كبير، كتعاون مزيان، كتاخذ القياس ديال كل بليصه، كتعرفي القياس اللي خديت. ولكن حنايا دائما تنقول الا ما عندناش شي حاجة حنا نقدروا نصوبوها لراسنا، نديرو قادو، نحاولوا نديروا la crème ديالنا كاملة بحال هكا. هنا كيبقى التزيين ديال الطورطه ديالنا، تيبقى على حسب كل واحد. انا نحاول نجيبها مسطحة، ولا انني راني غادي ندير عليها الطبقة الثانية بحال هكا. المهم نتمنى طريقتي تعجبكم. انا غادي ندير لها واحد شوية الكركاع، تقدروا نتوما ديروا الفواكه يعني اللي بغيتو. انا عندي هنا الكركاع déjà عندي محمر ومنقي مزيان، غادي نديرو عليه بحال هكا، كنعطيها شوية، كنديرو ما كنديروش بزاف، نديرو شوية بحال هكا، نحاولوا نوزعو عليها. كنحاولوا نديرو بحال هكا باش يجيونا الطريفات. انا ما عنديش بزاف الكركاع، عندي غير شوية. غادي ندير la crème ديالي بحال هكا، غادي نحاول نخلطها. انا ما عنديش spatule هذيك اللي باش كيصاوبو، غنصاوبو بهادي. غنحاول نقاد ندهن ال moule ديالي بحال هكا، بسم الله، بحال هكا. هانتوما غادي نبقى نمشي بحال هكا. درت هاد الطويصه هادي باش هي اللي غادي تعاونني في هاد. هانتوما كي شفتوا راني درت ديك الطويصه اللي غتعاوني على المونتاج. دابا غادي نبقى كنمونطي بحال هكا كيف كتشوفوا. هنا المونتاج الطريقة ديالو اللي غيرتاح فيها باش يمونطي. المهم في الاخير ان تطلع لينا نتيجة مرضية لكل شيء ان شاء الله، و la tarte ديالنا تجي كيف بغينا حنا ان شاء الله. غادي نخليكم مع طريقه المونتاج ديالي انا، وتبارك الله عليكم. دائما الى عجبتكم القناة شاركوها مع احبائكم وعائلاتكم، وما تنسونيش من الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد ان شاء الله. ونخليكم معايا بطريقتي ديال المونتاج. يعني كي قلت لكم المونتاج كل واحد كيمونطي بطريقته اللي كيرتاح بها وبالوسائل اللي عنده. حنا ماشي بالضروري يكونوا عندنا هذوك الوسائل باش نديروا المونتاج، ممكن اي وسيلة عندنا في الدار نقدروا نقادوا بها الحليوات ديالنا ولا les cakes ولا les tartes ديالنا. هانتوما دابا غادي نجيب هاد les fruits هادو وغادي ندير وحيده بكل بلاصة بحال هكا. هاد les cerises هادو اللي تيكونوا هكا كتشوفوا. دابا غادي ندخلها للثلاجه تبرد ونرجع معكم في الكماله ديال la tarte ديالنا. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم. هذه هي la tarte ديالنا اللي صوبت معكم. صراحة هذا تحدي درتو بيني وبين راسي، صراحة انا اول مرة كنصوب la tarte، وان شاء الله نتمنى انها تعجبكم وتليق لكم ان شاء الله. ديرها صراحة بمناسبة العيد ميلاد ديالي صوبتها ان شاء الله باذن الله. دائما الى عجبتكم الوصفة تجربوها وديروها حتى نتوما ان شاء الله، وديروها لي في التعاليق، وان شاء الله الى وصفه اخرى. ومرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم عالم نجوى، والى اللقاء ان شاء الله الى وصفه اخرى.